بسم الله الرحمن الرحيم. ونحن على أعتاب فصل الشتاء حابين نذكركم، هو النبي صلى الله عليه وسلم لما كان بينزل عليه المطر كان بيعمل إيه؟ طيب ببساطة شديدة كده وعشان ما تنساش، النبي صلى الله عليه وسلم أول ما بينزل عليه المطر كان له دعاء، وفي أثناء نزول المطر له تصرف معين، ولما ينتهي المطر له دعاء. تعال ناخدها واحدة واحدة كده. أول ما النبي صلى الله عليه وسلم بينزل عليه المطر بيقول صلى الله عليه وسلم: اللهم صيبا نافعا، أو يقول: اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. طب ليه؟ قال لك لأن الله أهلك أقواما بالمطر، وأثناء نزول المطر يعلمنا الصحابة إن النبي صلى الله عليه وسلم كما في صحيح مسلم من حديث أنس إن النبي كان يكشف عن جسده الشريف أو جزء من جسده الشريف، فالصحابة يستغربوا: يا رسول الله لما صنعت هذا؟ فيقول: هذا حديث عهد بربه، يعني المطر. وكان النبي صلى الله عليه وسلم أثناء نزول المطر يدعو ويعلمنا أن هناك ثنتان لا يردان: الدعاء تحت المطر والدعاء عند الأذان. طيب افرض المطر زاد وخاف النبي صلى الله عليه وسلم من ضرر المطر، فيدعو: اللهم حوالينا لا علينا. طيب وبعد ما ينتهي المطر النبي صلى الله عليه وسلم يعلمنا أن نقول: مطرنا بفضل الله ورحمته.